الشيخ سلمان الندوي وريث العلم والعلماء، الشيخ الثائر من أرض الهند، صوته وصل إلى قباب بيت المقدس ومآذن المسجد الأقصى، فتناقل شبابنا شباب المساجد وأهل الدعوة والإسلام تناقلوا عباراته وكلماته التي ألقاها كالسيل الذي يمحق كل شيء، وكان يتكلم كالأسد الهصور جزاه الله خيرا، يصدع بالحق ويقول كلمة الحق. إن هذا النبض وهذا النفس وهذه العبارات عندما تخرج من أرض الهند نحن نطمئن في فلسطين، نطمئن إلى عمقنا الاستراتيجي، إلى أمتنا المترامية الأطراف، نطمئن إلى أن خلفنا أمة هي أمة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم.